كل نصير انا وياك. نجمة بالسما وغيمك نسافر فوق ما نرجع. لا. نعوف الكوكب. مرحبا. زين، شلونك؟ زينة. شلون صح؟ زينة. خايب وحمس، حتى حمس كذا، يلا. انت من وين؟ من العراق. من تحبين، بابا لا ماما؟ اثنيناتهم. لا، واحد. بابا. زين، اسأل السؤال. كم عدد الوان القوس قزح؟ عددهن ايش قد؟ ثلاثة. لا، عددهن ايش قد القوس قزح، الالوان؟ اثنين. لك عيني، انت تسوي بيه؟ انت ليش هيك تسوي بيه؟ لا، اكثر. ثلاثة. لا، بعد اكثر. اثنين. هاي تصير اختك؟ شو اسمها؟ ميار. شو اسمك ميار؟ زين، يزن، فاكهة تحتوي على نبتة عالية من فيتامينات سي. وانا جرنا على هذا الحكي، شورطنا على هذا الحكي. نبتة فاكهة هي. هاي شلون شغله؟ فاكهة. انا اختفيت، انا اختفيت. فاكهة انت تاكلها، تحتوي على فيتامين سي، تخليك قوي. موز، تفاح، برتقال. بصل، طماطم، بتيتة، تفاح، برتقال. زين ميار، انت قالوا عليك تغني. السلام عليكم. السلام عليكم. شنو اسمك؟ شوفي، لو واحد قال لي السلام عليكم شنو نرد؟ ها؟ شنو نرد اذا واحد قال لنا السلام عليكم؟ السلام عليكم. شنو تحبي؟ ها؟ اريد منك انشودة بس تكون حلوة وصوتك اريده تعالي حلو؟ تفضلي. ايه ده؟ نشيد، آية قرآنية، بس أغنية لا ما أريد. بسم الله أبدأ عملي، بسم الله أقرأ أكتب، بسم الله أنا لا أعبد إلا الله، هو يحميني جل وعلا، أبدأ يومي بسم الله، لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. ربحت صديقتنا جائزة. تفضلي، أنت من تبدين عمل؟ اقول له يا ربي اخذ امانتك، لا تعذبني. السرق تقولي بسم الله. والأكيد يعني حافظ من أسماء الله الحسنى، بس أريد منك تقول لي خمسة أو أنت ايش قد ما حافظ عد لي خمسة. لكن أنا أريد منك أنشودة. مدرستي أهلا بها، مدرستي أهلا بكل أخوتي، فعامنا الجديد كأننا فعيد، وكل عام نكبر وأن نجحنا نفخر، الله قد علمنا الخير قد أرشدنا، نبني ونحمي وطنا فخيره يسعدنا. جيد جدا، طبقونا. أحسنت يا صديقي، لكن أنا ما سمعت شيء. والله انتهاك وش ضال بيا. شكرا جزيلا يا حيدرة. اوكي. وشكرا جزيلا لك أيضا يا رباء، لكن ما أخذت منك أنشودة. أبي وأمي يا ربنا يا ذا الكرم يا واهبا كل النعم، هذا أبي نعم الأب، من أجلنا كم يتعب، وأم التي أحبها من مثلها في بطنها، باكم ويا ربنا وفقما دوما. شكرا صديقي.